حتى واحد في ال social media ما كيعاودش لك على الحوايج الخايبة اللي راه كيدوز فيهم، كلشي كيعاود لك على ال perfectionnisme اللي راه فيه. غادي نعاود لكم حوايج اللي راه طحت فيهم وما بغيتكمش نتوما تطيحوا فيهم. النهار اللي خديت القرار ديال انني نجي للشينوا ما كان في راسي حتى شي plan، كنت باغي نخرج غير من ديك ال comfort zone ديالي باش نقدر نفكر ونعرف اش باغي ندير. واحد ال énergie كاينه هنا في الشينوا غريبة بزاف، ما عندي حتى شي plan في راسي. جيت للشينوا على غرض واحد اللي هو نفوكسي على ال projet ديالي الجديد اللي ان شاء الله غادي نديرو في المغرب، ولكن officiellement راه 5 شهور دابا والفكرة باقي خدام عليها ومازال ما كملاتش. يلاه دابا في ال process واقيلا شي 40% ولا 45%. الحاجة الوحيدة اللي خلاتني انني نخرج من المغرب بقيت داك الانسان اللي productif، ما بقيتش انسان اللي كيقدر يفكر، وليت عايش في واحد ال comfort zone وعاجبني الحال. عليها جيت لواحد البلاصة ما كنعرف حتى شي واحد باش يخليني نقدر نفوكسي على الاقل واحد المدة. بطبيعة الحال هاد step اللي راه انا خديت حسن ليا بزاف من انني نكون واقف بلاصة وحده وما كندير حتى شي حاجة. واحسن قرار انك تاخذه الا كنتي يلاه شديتي الباك وكنتي باغي تفكر في الشينوا واحد انك تجي ولا ما تجيش، كنصحك بانك تجي للشينوا حيت تاخذ واحد ال expérience اللي زوينة بزاف اللي غتعجبك. الشينوا واحد البلاصة اللي واعرة، ال environment واعر، واحد ال safety واعرة بزاف، وكاينين شي حوايج اللي غادي تكتشفهم مع الوقت. انصحك نصيحة وحده هي جي للشينوا، راها هي السبب ديال انني باغي نبدا business في المغرب. عادي انك تحس براسك تالف، عادي انك تحس براسك ما عرفتش باغي دير، ضاعت لك الطريق. هذيك هي ال point اللي غادي تبدل لك كلشي واللي غتخليك تفكر في اش باغي دير ديال بصح. نتمنى لكم الخير كاملين، نتمنى كاع الدراري اللي كيقراو في الشينوا هنا يقراو مزيان، دوزوا les examens ديالكم مزيان، تاخذوا les diplômes ب les notes مزيانين وديوها في قرايتكم. هادشي اللي غادي نقول. حدكم هنا، enjoy your time الدراري، دوزوا واحد الوقت زوين، تعلموا بزاف ديال الحوايج، تعاشروا مع الشناوه، تعلموا اللغة. الدولة هذه غادي تعاونكم بزاف بزاف بزاف، غتعطيكم des expériences اللي ما راهاش غتكون من شحال من واحد. خذوا الافكار، خذوا بزاف ديال الحوايج اللي تقدروا تابليكم سواء في المغرب سواء في اي دولة سواء هنا. اي حاجة كتحلموا بها عرفوا بلي انكم غادي ديروها واحد النهار وغادي توصلوا ليها. هادشي اللي كنقول لكم حتى انا راه كنقولوا لراسي. كان معكم فؤاد بهمين، بسلامه.